الذين آمنوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله जरा पीछे कर वॉल्यूम पे आ रही थी يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا نور يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون
قدير الله ما شاء الله أحسنت يا شيخ ما شاء الله يا أيها النبي ما شاء الله ما شاء الله يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير ما شاء الله ما شاء الله. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم ما شاء الله ما شاء الله وبئس المصير ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا ما شاء الله فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا ما شاء الله. فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا ما شاء الله. فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود الله أكبر. ما شاء الله. وإنه على ذلك لشهيد ما شاء الله فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد ما شاء الله وإنه لحب الخير لشديد الله. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما
يومئذ لخبير بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الله الصمد الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ما شاء الله ما شاء الله ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم ما شاء الله